تسجل؟ يرحله سجاد. والله ما ادري. اني سجاد امشي 3 نقاط. حسب ما يقولون انه الهدف تسجل باسم حسن قوطيه، يعني اول استدعاء مع المدرب ارنولد تسجل هدف. اول شيء تدري المدرب يعني ابارك له ال3 نقاط، ابارك لاخوه اللاعبين، ابارك للجمهور، ويا رب ويا رب يعني نتمنى من الجمهور ومن الاعلام يبقى داعم المنتخب، وان شاء الله بالملحق احنا صاعدين كاس العالم. شنو يعني لك التسجيل اليوم؟ تدري فخر، يعني واحد بدريس المنتخب يسجل ويفرح هذا الجمهور بالعراق وهنا، هذا فخر لي. حسن، ايمن حسين اليوم مشاكل في الملعب؟ انا يوميا مشاكل يا بالملعب خارج الملعب، بس الف الحمد لله وشكل اليوم ما صيح. زين، اقول لك احنا عندكم ثقة بنفسكم انه نتاهل في شهر العاشر؟ طبعا احنا عندنا ثقة بنفسنا، تدري يعني مدرب جديد، مدرب على فكر عالي، ابارك له هاي ال3 نقاط، ابارك هاي الروح اللي سواها بالفريق، ويا رب ويا رب يعني بالملحق ان شاء الله صاعدين. بس الدعم لهذا الفريق، لان لاعبين مواهب، لاعبين خبره، الفريق يعني تدري انت شفته بلعبه كوريا وبهاي اللعبة روحيه، مستوى، وان شاء الله يا رب ان شاء الله احنا زميلك بالمنتخب علي الحمادي، شنو الرسالة اللي توجهها له بعد الطرد؟ تدري خطيه ما عنده حظ علاوي، وان شاء الله يا رب وان شاء الله يعني بالملحق راح ننتظره ونصعد كلنا كاس العالم. حبيبي.